défini sur l'intervalle 1e défini par h, f de x égale x plus 1 moins ln x. صافي واش يبان لكم ولا ما تيبان لكمش؟ لا غادي نخدموا ديريكت مش هذا وضح حتى ديجا خادمينو بفونكسيون اخرى دونك اش تزاد هي اننا خدامين بلا لن صافي. La question l'oulania, elle montre que f est croissante sur l'intervalle 1e. هذا la question 1 petit a. باش نبينوا ان croissance سنديروا l'étude ديال la variation, donc سنديروا الطابلو de signe ديال la dérivée وناخذوا l'intervalle 1e ونشوفوا واش elle est positive ولا elle est négative. بطبيعه الحال قالك montrer qu'elle est croissante, donc la dérivée خصها تكون positive في هذاك l'intervalle. اول حاجه قلنا soit x حنا نديرو هكا ديريكت نقولوا كتبه f prime de x égale x plus 1 moins ln x. Ça va? Prime. La dérivée de la h 1 plus 0 moins 1 sur x. Et là, il vaut mieux nous le maqamat. Voilà. X moins 1 sur x. X appartient à e. X appartient à e. Donc h, x il est positif. Implique x, il est positif strictement. Alors, le signe de f' de x est celui de x moins 1. أنا صراحة le signe de x moins 1 ما غاديش نديرو في 1e غنديرو في r. واخا la fonction أصلا elle est définie sur 0 plus infini fonction ln ياك. أنا غادي نديرها حيت c'est une fonction polynôme. غادي ندير هكا بغيتو نخدمو لونكادرومون ولا نديرو انا جو بريفير صراحه سميتها نخدموا بالسميتها ليغاليتي نمشيو بلي زيكواسيون x moins 1 درنا فيها لونكادرومون ماشي مشكل ماشي صعيب غير قلت لكم ماشي مشكل ديال لونكادرومون غنديروها هو x moins 1 supérieur ou égal à 0 équivalent x supérieur ou égal à 1 وغادي نجي ها فين كاين المشكل ديال هادي هو انا الواحد تيتوضر ها x قلنا غنخدموا حنا في موال لانفيني بلس انفيني ما غاديش نديرو اف بريم غنديرو اكس موان 1 حيت بولينوم موال لانفيني بلس انفيني بعد عطينا 1 عرفت غادي نديرو لو سين ديال اكس موان 1 سميتو في موال لانفيني بلس انفيني ولكن بغينا لو سين ديال اف بريم حنا غادي نخدموه على 1 او فهمنا وقلنا اصلا لو سين ديال اف بريم هو ديال اكس موان 1 سور لانترفال 1 او واش فهمتوني غنجي ندير انايا وغندير اكس موان 1 فين بلس هنا ولا لا إلا كان إكس كبر من واحد راه إكس موان 1 بوزيتيف فهمنا هاي إلا كان والعكس راه تيعطينا موان راه داخله صافي أو كاينه هنا دونك حنا اش بغينا قلنا لو سين ديال اف بريم اي سولوي ديال إكس موان 1 فاش من انترفال 1 أو ألوغ كيل كو سوا خصو يكون هنا كيل كو سوا إكس أبارتيان أ 1 كتساوي 0 زعما لو سين دو إكس زعما هنا بلس اييه صافي غير هو الا خدمنا بليكواسيون تتكون بلو سامبل نحلوا معادله ديال الطابلو فوالا صافي دونك في الانترفال اش من انترفال اش هاد اللعيبه هادي ما عرفتهاش شنو هي صافي هكا في الانترفال 1 اش يبان ليا ان x moins 1 elle est positive or le signe ديال f prime celui ديال x moins 1 donc f prime de x elle est positive sur هذاك l'intervalle alors quel que soit x appartient à 1 e f prime de x est supérieur ou égal à 0. D'où f ماذا؟ D'où f est croissante sur 1e. جاوبت بلا ما ندير طابلو فارياسيون هنا قال لك لا كيسيون بوتي بي دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو اف سور هذاك الانترفال بوتي بي ها هو الطابلو دو فارياسيون ديال f sur هاد الانترفال واش ضروري ندير اف بريم لو سين ديالها لا ديجا قلت لك كرواسونت غنجي ندير هكا وغادي ندير اكس وندير 1 وندير او وندير اف كرواسونت اش خصنا هنا اف دو او هنا اف دو 1 غادي معايا اف دو 1 هي اش هي 1 بلس 1 1 بلس 1 موان ln دو 1 دونك هي 2 بندير هنا 2 وغادي نديرو اف دو او هي اش هي او بلس 1 موان ln دو او اللي هي 1 بتعطينا هي او بلس 1 موان 1 دونك بتعطينا هي او صافي واضحه شي حتى هنا موراها
montrer que l'intervalle f, l'image de l'intervalle 1e est inclus dans l'intervalle 1e. اش غادي ندير لنا في هادي؟ On a f Continue. est continue et strictement croissante. Est strictement croissante sur 1e. كلشي يبان لي عافاكم؟ كلشي يبان لي؟ Donc h f ديال 1e directement هو عندي في الطابلو 2E. هي 2e. قلت لكم هنا ان استوس تنمشي لهذا ريزولتا ليماج تندير هذا صغر من هذا فوالا هكا ونجي ناخذ هذا اللي عندي في الاكستريموم حتى هو او وهذا اللي عندي هنايا باينه ليماج تنحطها هي الاولى هذا صغر من هذا فوالا هادي او واحد جوج او لا هادشي فيه الفوق او لا الفوق او جوج على جوج حسبنا f de 1 هي 2 l'image ديال هذا الانترفال 1e هي 2e صافي باينه شتا هنا انا غير عافاكم هاد اللعيبات تحفظوها تنجي نحط هذا 2 صغر من او وتنجي للاخر 1 e ياك غادي محفوظه اور هي اور راهي بيسكو دونك f de 1e inclus dans 1e صافي باينه شتا هنا واني جاوبت بقات ليا لا كيسيون 2 étudier la position relative de CF à la droite delta d'équation y est égal à x sur l'intervalle 1e عاوتاني الا بغينا ندير ليتود دو سين نديرها في الانترفال كامل عاد ناخذ هذاك اللي خاص صافي علاش هو ماشي ضروري غير هو بارفوا حنا تنكونوا مولفين تنخدموا بواحد الطريقه داك الانترفال 1 او تيولي عندي فيه مشكل مثلا واش بندير له سي هنا ولا بندير له هنا ولا بندير له في الجهه الاخرى الله اعلم صافي بينا ليتود ديال لا بوزيسيون ريلاتيف اف دو اكس موان Y. y ايغال اف دو اكس هي شحال X plus 1 moins ln de X. x بلس 1 موان ln دو اكس y هي x بغا يمشي هذا مع هذا يبقى 1 moins ln de X. فوالا بتعطينا هي 1 موان ln دو اكس صافي لا مازال ما درنا لها والو فوالا مازال كاع ما درنا ليتود دو سي هنايا هنا فين غلطنا. غنديرو 1 موان ln دو اكس 1 موان ln دو اكس شوف هنا 1 موان ln de x égale à 0 équivalent h ln de x égale à 1 équivalent x شحال تيسوى e دونك غادي نجي لهنا وندير نقدر نمشي كاع عند الوسخ وندير هاد الخدمه عاد نجي ناخذ الانترفال اللي بغيت x ln فين معرفها 0 بلس انفيني كدير واحد. نقدر ندير انا واحد او ها هو لا في كيدير 0 plus 1. واخا نوريكم هاكا وندير هاكا ماشي مشكل ها هو اف دو اكس موان y ها او ln 1 موان ln دو اكس تتكون تسوى لنا 0 الا كان x ايكالا او في لا دغوات ديال هاد 0 اش كنا تنديرو لو سين نضرب في ln دو اكس دونك بيكون هنا موان وهنا بيكون بلس باين هادشي هادي ماشي ضروري نكتبها هادي ما خصهاش تكون حيت اصلا ما عندناش هاد الانترفال باش نشرح لكم شنو المشكل تيطرح علاش الا خدينا انترفال صغير تنتلفوا ما باقي نعرفوش هنا ولا هنا هذاك الشيء il vaut mieux نخدم في 0 بلس انفيني وناخذ ديك الساعه داك الشيء اللي بغيت صافي دونك غادي ندير الانترفال ها اكس 0 بلس لانفيني وهنا غادي ندير اف دو اكس موان y بيعطينا هنا قلنا او تيتانيولا هادشي في لا دغوات مادام نديرو بواحد مازال في لا دغوات ديال هنايا لو سين نضرب في ln دو اكس موان نجينا بلس وها ان فين كاين لا في الثلاثة. علاش حيت حنا اصلا نقلبوا على 1 او الانترفال 1 او صافي دابا عاد غادي نعطيو لا بوزيسيون ريلاتيف اون هنا O2. Quel que soit X. O2 sur 2. لا مازال لا علاش خص تفهم علاش هنا ما بغيناش لا بوزيسيون ريلاتيف وصافي ils ont spécifié اش من انترفال نديرو هكا. لا ندير لي طابلو دو سين
تيدير طابلو سي بحال قالك étudier la variation ما تنديرش طابلو سي تندير لا فارياسيون هكا ديريكت تندير طابلو سي ديال اف بريم فهمنا وتنخرج لا فارياسيون على حسب الانترفال اللي بغيت نخدم فيها انايا واش فهمنا بحال دابا درت ليتود دو سين ديال اف دو اكس موان ايغريك في الدومين ديال الديفينيسيون ديال اف اون جينيرال اللي هو 0 بلس انفيني فهمنا وجيت وانا ناخذ البلاصه اللي بغاو هما في ليكزارسيس 1 e elle est positive on a quel que soit x appartient à 1 e f de x moins y qui دايره positif donc cf malo est au-dessus de delta صافي بغينا شتا هنا مزيان غندوزو لا كيسيون 3 3 قالك on considère la suite un tel que u0 égale 1 un plus 1 égale f de un n appartient à n صافي جا قالك montrer par récurrence que montrons que pour tout n appartenant à n un مالا كاينه ما بين اش 1 et e صافي غادي معايا غلينش يلا pour n égale à 0 on a u0 شحال تسوى 1 donc la proposition voilà la proposition est vérifiée pour petit n égale à 0 soit n appartient à n on suppose le même on suppose que un voilà qui est bien 1 et e montrons que un qui est bien h un plus 1 qui est bien 1 et e et là on a supposé que ou là d'après la supposition on a supposé que un qui est bien 1 et e et on a f qui dérive sur l'intervalle 1e et on a f est croissante sur l'intervalle 1e donc voilà donc il a qu'un un محصورة ما بين 1 et e implique f de 1 صغر من f de un شي un plus 1 واخا لا دير f de un لا يا قلنا تنبداو هنا تنبقاو في لي زامبليكاسيون un plus 1 كتزيد معايا f de e صافي وغادي بلي زامبليكاسيون f de 1 ديجا حسبنا لقينا شحال هو 2 f de un plus f de un هي un plus 1 وهذا هو e وديجا حنا بينا ان هذا كاين في وسط l'intervalle عقلتي على هادشي 2 e كاينه ما بين 1 et e هكا d'où et d'après le principe de récurrence cette récurrence كتبت بحال هانيت quel que soit n appartient à n un est comprise entre 1 et e صافي راني جاوبت بين هادشي اسهل هادشي قال لك montrer que un est croissante en déduire qu'elle est convergente هاد croissante يا décroissante نهار تكون لا بوزيسيون ريلاتيف ديال سي اف مع اكس اولا لا كيسيون فيها اف دو اكس موان اكس كبر من زيرو اف دو اكس موان اكس صغر من زيرو اف دو اكس كبر من اكس اف دو اكس صغر من اكس هادو هما لي كيسيون اللي تنخدموا بهم هنايا تنقلب في لي كيسيون اللي جاوبت عليهم وتنقلب على اف دو اكس مع اكس كبر صغر اف دو اكس موان اكس كبر اف دو اكس موان اكس صغر وهكا غادي صافي لا بوزيسيون ريلاتيف تاهي راه فيها اف دو اكس موان اكس في الحقيقه علاش واخا انا درنا ايكغيك علاش ايكغيك تيغالا اكس فوالا غادي نجيو اييه غنجيو petit b d'après les questions précédentes
D'après les questions précédentes, on a CF, Malo, et au-dessus, yak, de delta d'équation y est égal à x. C'est-à-dire, voilà, sur 1e, c'est-à-dire, quel que soit x appartient à 1e, f de x moins x qui est positive. Ça va? واصلا حنا عندنا يو ان كاينه في هذا الانترفال اللي تيتفيريفي لنا فيها هذه لا كونديسيون. قلنا كيف ما كان اكس في الانترفال 1 او اف دو اكس موان اكس كبر من الزيرو. وحنا يو ان حتى هي كاينه ما بين 1 او دونك تقدر تكون هي اكس. عندنا الحق ياك. on a quel que soit n appartient à n un فين كاينه un appartient à l'intervalle 1 e. بحال نكتبها ديك اللي عندنا في لا ريكورونس سي لا ميم شوز. دونك اشنو f de un نقدر نعوض x ب un moins un مالا كبر من الزيرو. اشنو f de un un plus 1 alors un plus 1 moins un كبر من الزيرو. إلا كان un plus 1 moins un كبر من الزيرو donc un c'est une suite croissante d'où un et قلتي شي التمرين قلتي شي الاول قلتي شي التمرين داكشي هو هذاك مناش من ناحيه واش لا ريداكسيون ولا صافي ماشي مشكل. قال لك اون ديدوير كال اي كونفيرجونت. باش نقولوا كونفيرجونت خصنا تقولوا جوج كلمات شنو هما هي الي كروسونت لا كروسونت خصها تكون ماجوري باغ اش لا فين هاد او او صغر من او دونك ماجوري باغ او et minoré par 1. Et elle est minorée par 2. ولكن في هادشي اللي عندنا في لي دوني elle est minorée par 1. Ça fait croissante et puisqu'elle est et puisqu'elle est majorée لا الا كانت كرواسونت خصها ماجوري خصها مينوري. انا هادشي كله ما عنديش ديكرواسونت في التمارين اللي شفنا عليه ديكرواسونت. المهم تعرف حتى لا تكنيك داكشي شي تبت لي صافي. et puisqu'elle est majorée donc elle est convergente. صافي. la question petit c هاد la question petit c ما فيها والو خصني نكون حافظ ديك الجمله بقيت نعرضها 4 ديال لي كونديسيون. on a f est continu sur avec l'intervalle 1e. Ça va? À la continuité, f continue. Tu dis là quoi? ياك؟ الوسخ هذا ماشي الوسخ. f continue et ملي تنسالي من f اش تندير f لا ما تهضرش لا مونوتوني ديال f f ديال لا فوالا f ديال 1e عفاكم inclus هذاك الشيء تجيب لي داك الشيء قلتي في التمرين صافي. un مالا كونفيرجونت حيت الا ما كانش كونفيرجونت ما نقدرش نقول ان عندها اون ليميت. وكنا قلنا اون سويت elle est convergente c'est-à-dire elle admet une limite tout simplement. صافي. وعندنا فوالا f de un égale à un plus 1 u0 appartient à l'intervalle 1e. صافي. Donc la limite de un, la limite, voilà, la limite de un est la solution de l'équation, l'équation f de x égale à x, f de x égale à x dans l'intervalle, l'intervalle 1e. égal à 0 هذيك راه غنديرو f de x égale à x équivalent f de x moins x égale à 0. ديجا حلنا هذيك المعادله فين في لا بوزيسيون ريلاتيف تكون هي لا سوليسيون ديجا صافي. زعما صافي ساليتي ولا زعما صافي فهمتي x égale à e لقينا x égale à e صافي. e appartient l'intervalle 1e. je suis sonné de rire. D'où la limite limite quand n tend vers plus l'infini ديال un هي اش هي e.
قال لك montrer que f est croissante sur l'intervalle de e plus 1. الدومين ديال الديفينيسيون هو 1 plus l'infini. e plus 1 هي 1 plus e بحال بحال. Donc ça نحسبوا la dérivée. f elle est définie sur 1 plus l'infini, soit x appartient à 1 plus l'infini. f' de x قلنا ياش هي x moins ln ديال x moins 1 le tout prime. Prime ديال x ياش هي 1 moins 1 sur x moins 1. صافي؟ قلت نوحد المقامات très simple بعدا هنا هي x moins 1 moins 1 le tout sur x moins 1. بعدا هنا هي x x appartient طول بال x appartient l'intervalle قلنا شنو l'intervalle 1 plus l'infini là 1 plus l'infini. Comment dire la définition implique h x moins 1 supérieur strictement à 0. Alors le signe de f' de x est celui de x moins 2. x moins 2 حيت اكس بوزيتيف x كبر من واحد دونك x moins 1 بوزيتيف صافي ها هو بلاتي انا زرت عليكم صراحه انا ما كان كاع خصني نزرب x كبر من واحد امبلي x moins 1 كبر من الزيرو صافي مزيانه كبر او تساوي لا قطعا ما يمكنش يكون تيساوي داخله شويه 1 moins 1 0 ما يمكنش المقام يكون فيه 0 صافي دونك x moins 2 égale à 0 équivalent x égale à 2 صافي ونجي طابلو د سين هنا ما عندناش مشكله درنا الدومين ديال الديفينيسيون ديال ال نقدر دابا ندير اف بريم هكا ديريكت عادي علاش حيت هاد 2 كاين فيها دونك ما يبانش ليا مشكل بغينا نديرو 1 اكسكلو بلس لانفيني و 2 كاين هنايا كون ما كانش 2 هنا بيكون مشكل il vaut mieux في هذيك الحاله الا ما كانش 2 هنا ندير طابلو د سين ديال اكس موان 2 في ار ونختار ديك الساعه داك الانترفال اللي بغيت صافي وغادي نجي ندير هنايا اف بريم دو اكس بلا ما ندير لا فارياسيون ما طلبوش منا نديرو طابلو د فارياسيون صافي دونك اش ندير لو سين ديال اف بريم بلس موان اشنو الانترفال اللي بغاو هما 2 e plus 1 هي e plus 1 ولا 1 plus e بحال بحال كاين هنا حيت e كبر من 2 صافي فوالا صافي اون دابا عاد غادي نهضر على لا فارياسيون اللي بغاو هما اون quel que soit x appartient à l'intervalle de 1 plus e f' de x qui دايره supérieur ou égal à 0 selon هاد الطابلو هاد الجهه صافي مزيان alors f قلت ما لك مونطري كيل كرواسون ماشي ضروري ندير طابلو دو فارياسيون ندير طابلو دو سين ديال اف بريم نشوف الانترفال اللي بغيت ونهضر على لا مونوتوني alors f مالها est croissante sur 2 2 1 plus e راني جاوبت la question 2 قال لك montrer que l'intervalle اللي هو f ديال 2 1 plus e c'est un intervalle est inclus dans l'intervalle de 1 plus e اول حاجه نديرو طابلو دو فارياسيون هذا ديما نديرو فيه طابلو دو فارياسيون من هنا نديرو لا انا عرفت عندك الحق ماشي خطا طابلو دو فارياسيون تشوفو بعينيك وتينقص عليك بزاف ديال الهضره والو شوفها دابا اذا ما طلبوش منا الطابلو دو فارياسيون وقالنا ايتودي لا فارياسيون يديرو حتى الا ما طلبوش منا نديرو لا ديروني حتى هنا باش يشوفوا الاستاذ صافي الا ما طلبوش مني الطابلو دو فارياسيون قالوا لك ايتودي لا فارياسيون ديروا اف بريم وشوفوا l'intervalle اللي بغاو sur هاد l'intervalle f' de x négatif donc f décroissante sur هاد l'intervalle f' de x positif alors f est croissant طلبوا لنا مورا طابلو دو فارياسيون عطيو لهم ولكن ليماج دانترفال انا كنت قلت لكم ديك المره وقت ما بغينا ليماج دانترفال il vaut mieux نخدموه بالطابلو دو فارياسيون ونحطوا فيه لي فالور تيكونوا باينين حيت شنو الواحد تيتلف كرواسون ديكرواسون داكشي تيتلف واش يقلب الانترفال واش ما يقلب واش يحط اف واش يحط لا ليميت لا ندير هكا احسن غنجي ندير قلنا الانترفال اللي بغاو اكس بغاو هنايا قلنا 2 1 بلس او ياك الانترفال او صافي ماشي مشكل صافي وغادي نديرو هنا قلنا اف دو اكس ها هو ما تعطينا وغادي خصنا نحسبوا اف دو 2 حيت الا بغينا ليماج ماشي خصنا الا بغينا ليماج ديال الانترفال خصنا نحسبوا لي زيماج اف دو 2 نشوفوا 2 moins ln2 2 moins 1 هي 2 و f ديال
1 plus E 2 moins ln de 1. اللي هي 0 صافي اف ديال 1 بلس او تعطينا هي حنا نشوفوا اكس اللي هي 1 اكس هي 1 بلس او موان ln ديال 1 بلس او موان 1 تعطينا هي او صافي دونك هنا بغينا نديرو 2 وهنا بغينا نديرو او 1 بلس 1 سال تعطينا او علاش هنا بيمشي هذا مع هذا ln دو او هي واحد مع واحد بيمشي بحالو واحد ناقص واحد هي او صافي باين هادشي عاد نقول اون اف هكا راه احسن الا جينا نهضروا على مونوتوني ونقلبوا ما نقلبوش على حسب ما عرفتش السيتياسيون اللي غتلاقاو معها في الامتحان دونك شي ميثود اللي تكون ديما بتخرج لنا من باب واسع وبخير وما خايفينش من الخطا اون اف وخصنا ضروري نقول هادي كونتينيو و ستريكتومون مونوتون اي كونتينيو اي ستريكتومون monotone strictement croissante c'est-à-dire en général strictement croissante sur اش من intervalle قلنا 2 1 voilà 2 1 plus e donc l'image ديال هذا l'intervalle f ديال 2 1 plus e مالا عطينا un autre intervalle تا هو fermé وتنجي تنشوف لا فالور الصغيره قلنا هي 2 هي الاولى ولا فالور كبيره هي او ولا سويس اللي قلنا جوج او فوالا جوج صغر من او وندير هنايا جوج واخا تعاود نديرها 1 بلس او دونك نديرها اور ماشي اون دونك اف ديال 2 1 بلس او inclus dans 2 1 plus e. واني جاوبت اش بقى ليا montrer que pour tout x appartenant à l'intervalle 2 1 plus e f de x صغر من x بحال قلنا لا بوزيسيون ريلاتيف رسول البال هذا علاش بيعاون بلاش بتعاون هاد لا كيسيون لا مونوتوني ديال يو ان نهار عليك عطاو هادشي صافي دونك 3 اش خصنا نديرو ندرسو موان اكس الله يعطيك الصحه f de x موان x اسكتنايا f de x موان x صغار من الصغير f de x موان x قلنا هي اكس كبر من زيرو لا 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 شوف بغينا نشوف فين تكبر من زيرو لا نكبر من زيرو ونخدم لا راه هذا راه شوف هذا هو النقطة بغينا نديرو اكس موان ln ديال اكس موان 1 موان اكس بغات تمشي هادي مع هادي قايلين دو اكس موان صافي غادي نحلو المعادله ردوا البال هادشي ايكال موان ln ديال اكس موان 1 حنا بغينا نديرو طابلو د سين ديال موان ln دو اكس موان 1 اش غنديرو موان ln دو اكس موان 1 ايكال 0 ايكيفالون قلنا هي ln ديال اكس موان 1 ايكال 0 تزيد موان الجهه الاخرى بعد عطينا اش اكس موان 1 ايكال 1 كاين ولا لا لا اييه كاين حيدنا ln او بيسون 0 دونك بعد عطينا اكس ايكال 2 2 وغنمشي ندير طابلو د سين ندير 2 كاين ها هي تعطينا اكس تعطينا 1 بلس لانفيني ياك 1 اكسكلو اف دو اكس موان اكس وبغينا نديرو هنا 2 اش هو لو سين اللي لا droite ديال هذا بلس بينا موان لا ها هو الاول الاول بلس دونك سور لانترفال وهذا هو 1 بلس او فوالا 1 بلس او d'après le tableau là on a quel que soit x appartient à l'intervalle 2 1 plus e قلنا اش f de x moins x صغر من 0 دونك f de x كبر من x donc صغر من x quel que soit x appartient à l'intervalle e 1 plus e f de x صغر من x وحنا جاوبنا هذه راه elle est plus simple هذه راه elle est très très simple فهمنا 4 قال لك on considère la suite un tel que u0 égale 2 et un plus 1 égale قلنا f de un n appartient à f قال لك montrer par récurrence que montrons que الله يخليكم الله يخليكم الله يخلينا كاملين un كاين ما بين اش
Juju plus E. On a F Ça fait croissant. la l'occurrence pour n égale à 0, on a h u0 égale à 2. لا فك صح صح. Donc u0 فين كاينه ما بين 2 et 1 plus E. Alors la proposition aïe, est vérifiée pour n égale à 0. Soit n appartient à n. Soit n appartient à grand N. On suppose, après. On suppose que UN, qui est ma bin H, 2, 1 plus E. Montrons que UN plus 1 est comprise entre 2 et 1 plus E. Ça va? E plus 1 plus E. Voilà. Voilà. On a F est strictement croissante, la croissante est croissante sur l'intervalle. Sur Sur 2, 1 plus E. Et on a supposé que UN est comprise entre 2 et 1 plus E. Implique F de 2 صغر من F de UN صغر من F ديال 1 plus E. F de 2 قلنا شحال هي 2 ياك UN plus 1 وهذه هي E. وديجا بينا ان F ديال 2 1 plus E inclut 2, 1 plus. Voilà. Donc il y a 2 UN plus 1 E plus 1. Donc d'après le principe de récurrence, quel que soit n appartient à n, UN fin كاينه ما بين 2 1 plus E. وحنا جاوبنا. هي هذيك appartient ملي تكون ما بين 2 et 1 plus E, donc UN appartient à l'intervalle 2 1 plus E. C'est la question petit a. Nous le petit b. Montrer que UN est convergente. Voilà, j'ai خدمو بهادي. هي الاولى. ها باش بغينا نخدمو هادي. Voilà. On a f de x صغر من x. On a, quel que soit x appartient à l'intervalle 2 1 plus E, f de x inférieur ou égal à x. Donc, et quel que soit n appartient à n, UN appartient à l'intervalle. Il y a la récurrence. UN appartient à l'intervalle de 1 plus E. Donc, UN a f de x, x, il a qu'un fait avec l'intervalle, il vérifie la proposition de f de x sera x. Vous savez? Alors, f de x, alors f de x, f de UN. X ramène le UN, donc UN. H n'est f de UN, il y a UN plus 1. C'est-à-dire UN plus 1 inférieur à UN. C'est-à-dire c'est une définition d'une suite comme ça. Une suite décroissante. Ça fait? C'est-à-dire la définition d'une suite décroissante. Ou là, UN plus 1, j'ai mis moins UN, c'est-à-dire ça. Alors, غير هو ما يمكنش نقول croissante ولا décroissante مننا. ما عندناش الحق. مننا. Ça va? Décroissant. UN plus 1 صار UN. Donc UN plus 1 moins UN صار 0. Alors UN est décroissante. ولكن ماشي هذه la question. La question هي بين انها convergente. Elle est minorée par h par 2. Et puisqu'elle est minorée par 2 حيت كبر من 2 صافي par 2, alors elle est convergente. Alors elle est convergente. Maintenant calculer la limite de
يو ان ما عرفتش هاد اللونغاج هذا باش كونفيرجون صافي وهذه عندنا يو ان غدا اف اول حاجه اف الي كونتينيو هذوك لي كونديسيون فوالا اون ا اف اي كونتينيو sur l'intervalle de 1 plus e et f2 de 1 plus e inclus dans 2 1 plus e un ملا convergente ضروري un convergente et f de un égale un plus 1 et u0 égale à 2 يعني انت تنتمي لهذاك الانترفال انا جو بريفير صراحه هذه احسن دو لا لا هذه لا هذه هذه احسن ديك صافي هذه احسن صافي alors la limite de un est la solution f de x moins de l'équation الله يستر عرفت انت بديت تحماق de l'équation f de x égale à x sur sur la dent نقولوا dent حسن dans l'intervalle de 1 plus e وديجا حنا هذه المعادله f de x égale à x équivalent f de x moins x égale شحال لقيناه 0 équivalent x égale ما حليناهاش السؤال حلينا المعادله انا شي جوج درناها في لا بوزيسيون ريلاتيف ديما تمشي لهذيك لا كيسيون ديال لا بوزيسيون ريلاتيف وقيلا جوج ها هي f de x moins x égale à 0 هي 2 ايوا راك تكون تلقاو لا سوليسيون في هذيك لا كيسيون اللي فيها لا بوزيسيون ريلاتيف ولا مع لي سويت ما يدوش واه والله حتى صراحه انا جو بريفير صراحه تكون مع لا فونكسيون داك العام باش داروا خلطوا عليه لا خلطوا لا فونكسيون مع لا سويت في لا سيسيون نورمال او دغات راباج زوجهم بجوجهم داروهم فيهم يعني الله ويلي هكا راه احسن هذه سهله تيجيبوا الناس النقط هكا الا كانوا مريقلين صافي هذا العام ما بغاوناش نجيبوا النقط باش عرفتوهم ما بلاش نتقدم وراه حنا اللي ما بغيناش يتقدم تنغشوا نتفق معك تتصنتوا نتوما بزاف المومو نوضوا فيقوا راكم تطلطوا ياك اش تيبقى تيدير داك تا يتراجعوا هو تيهضر بزاف على هاد الساعه راه مومو نيت يلا شوفوا هنايا وحنا جاوبنا